نفذ اللي هو عايزه، انت ما انتش ناقص مشاكل. واسيب له نص عرقي؟ اسيب له فلوس ابننا لسه ما طلعش على وش الدنيا؟ لحد امتى هفضل مطاطي؟ طب طوعه لحد ما تصفي تجارتك وبعدين نهرب من هنا. تاني؟ لو هربت المره دي الجبن هيبقى فيها طبع. يا بدر انت فرضاني، انما هم اعصابك. احسن من ده حل مفيش. يا انا يا هو. دي مش هتبقى عركه، ده هيبقى موت. حسنه وجياله، تحرمي منها ليه؟